احنا الحين في نص الليل، مو بقادر ارقد، وبصراحة احس باكتئاب لاني براجع لعبة انا ما ودي اراجعها صراحة. بس المشكلة انا حطيت تصويت في الانستغرام بخصوص مراجعة اللعبة هذه. دكتور جيكل اند مستر هايد عجازن يس. اللي صوتوا بنعم. شو قاعدين تفكرون انتو؟ تبون تبهلون عيشتي؟ يعني مو كافي لعبة ديتيل خايسة؟ وبعد الحين هاللعبة؟ لا حول ولا قوة الا بالله. بس لحظة، انا اللي حطيتها تصويت من البداية، يعني غلط مني انا. شو قاعد افكر انا؟ عموما خلينا نتكلم عن رواية دكتور جيكل مستر هايد قبل ما اراجع الزبالة هذه. دكتور جيكل والسيد هايد، شو قصة هالرواية وكيف صار لها لعبة فيديو؟ هالرواية هي رواية خيالية من قبل الأديب الاسكتلندي روبرت لويس ستيفنسون. القصة تتكلم عن عالم يحاول يفصل الخير عن الشر في جسم الإنسان ويحاول يكون مجتمع مسالم. تعرفون لأي درجة الرواية كانت حلوة؟ الملكة فيكتوريا قرأت هالرواية وعجبتها بشكل كبير، وساهم هالشيء في زيادة مبيعاتها. هالرواية باعت حوالي 40,000 نسخة في أول 6 أشهر من إصدارها، وهالرقم يعتبر كبير بمعايير ذاك الوقت. فلا أحد يتفلسف ويخلط بين مبيعات الروايات ومبيعات الألعاب ويقول إنها مبيعات سيئة. هالرواية انتشرت حول العالم وتم ترجمتها إلى لغات عديدة من ضمنها العربية. الرواية مظلمة وسوداوية بشكل كبير، اللي وده يقرأ رواية فهي متوفرة طبعا إذا كنتم من محبي الروايات. يوم يشتهر الشيء لازم يسوي له منتج ترفيهي، سواء كأفلام أو حتى كألعاب. في أفلام عديدة جدا لدكتور جيكل والسيد هايد، وفي بعد مسلسل تلفزيوني، وهذا بروحه يثبت مدى شعبية الرواية. حتى في فيلم كرتوني لدكتور جيكل والسيد هايد ونزل في سنة 86، وهالفيلم أنا شفته يوم كنت صغير، ويوم كبرت أذكر أشياء جدا طفيفة منه ألين ما شفته مرة ثانية مؤخرا. وبصراحة الفيلم كان سوداوي جدا لدرجة إني أشك إنه موجه للأطفال، واستغربت كيف بثوه في قنواتنا. بالمناسبة تعرفون شو المفاجأة؟ هالفيلم تم دبلجته بالعربية، بس تتحاتون مو بهذا اللي دبلجوه، وإنما أساطير الدبلجة للعربية. وحيد جلال صاحب الحنجرة الذهبية، نوال حجازي المبدعة، والمتوفين اسماعيل النعنوع وعماد فريد الله يرحمهم. وبصراحة الدبلجة أسطورية حق الفيلم وانصحكم فيها. للعلم الفيلم كرتوني فيه له دبلجتين، الأردنية واللبنانية. الدبلجة الأردنية جيدة، لكني فضلت اللبنانية بسبب الطاقم الفخم، وهي حتى الدبلجة الأفضل والأدق. خلينا نتكلم عن قصة الفيلم أو قصة الدكتور جيكل والسيد هايد. بداية الفيلم تبدأ من نهايته عشان يخلونك تستفسر عن النهاية اللي صارت، وبعدين تبدأ من بداية القصة. تدور القصة حول الدكتور هنري جيكل، واللي وحيد جلال أدى صوته، وهو يحتفل بيوم ميلاده مع أصدقاء المحامي جابريل أترسون والدكتور هيرسليان مع زوجته. اللي أدى صوت أترسون هو عماد فريد، واللي أدى صوت لينيان إسماعيل النعنوع. المهم هم يسألون عن مشروع السري، وقرر يصرح لهم بشيء بسيط عنه. حسنا، سأقول لكم بعضا منه فقط. لدي نظرية تقول إن العقل البشري ينقسم إلى شطرين، واحد جيد والآخر شرير، ويعيش الإنسان طوال حياته في صراع بين الشر والخير. أما أنا فلا أوافقك الرأي يا عزيزي جيكل. أنا أعتقد أن الناس يولدون أشرارا أو يولدون أخيارا. مثل ما تشوفون دكتور لينيان ما يتفق مع جيكل نهائيا ويختلف وياه، وينصحه أن يهد هالأفكار بخصوص فصل الخير عن الشر من جسم الإنسان.
هنري جيكل يشتغل على مشروعه بشكل سري متجاهل كلام نينين، وبعدين نجرب العقار اللي صنعه. لكن شوفوا شو صار، العقار غير من شكله وشخصيته بشكل كلي. غير هذا شكله صاير مرعب وعدواني. تخيلوا اني اشوف هالمشهد وانا صغير. الآن يجب أن نستعيد الدكتور جيكل بأية وسيلة، وأنا سيكون لي نفس المكان الآمن الذي أختبئ فيه. أجل أختبئ فيه، وسيكون اسمي هايد، إدوارد هايد. عموما صار له انفصام في الشخصية، وبعدين شرب الدواء اللي يخليه يرجع جيكل بشكل مؤقت عشان ينفذ خطته اللي أدى صوت إدوارد هايد هو وحيد جلال كذلك. المهم أخيرا أصبحت حرا، أستطيع أن أفعل كل ما أريده. إدوارد هايد في كل ما يطلع فيها يسوي مشاكل وجرائم، ومن هني تبدأ الحرب النفسية بين دكتور هنري جيكل والسيد إدوارد هايد. بصراحة ما في شيء أصعب من أن الواحد يدش في صراع ضد نفسه الثانية، لأن الضرر اللي لازم تلحقه حق نفسك الشريرة بتأثر على نفسك الطيبة. شيء مرعب صراحة، شيء مرعب. هل تسمعني دكتور جيكل؟ أجل أسمعك. عندي مهمة لك يا جيكل، أريد أن تكتب وصية. عليك أن تترك كل ثروتك لي في حال حدوث أي شيء لك، مثل اختفائك مثلا. لا أريد. افعل ما أمرك به يا جيكل. عليك أن تطيع أوامر نفسك الأقوى. أنا أمرك. المهم أنا أدري البعض منكم متحمس يشوف الفيلم. أنا بحط رابط الفيلم باللغتين في صندوق الوصف تحت حق اللي بيشوفه. بحط طبعا دبلجة لبنانية اللي نفس ما ذكرت هي الدبلجة الأدق والأقرب للدبلجة الأصلية، واللي بحطها هي الأخرى لمتابعين لجانب. على فكرة أنا بسوي شيء ما قدر يسويه دكتور جيكل. راح أفصل نفسي الطيبة عن شريرة وبغلبه. أنا نوستالجيك شادو راح أغير مصير بشرية بالاختراع الخطير هذا، وبفصل الخير عن الشر.
نوستالجيك هايد، واخيرا طلعت في العالم الواقعي، وبختار نوستالجيك شادو عشان اخش فيه. اوكي، خل نراجع اللعبة الحين. هاللعبة نزلت في سنة 88 في اليابان، وفي أمريكا سنة 89، وهي من نشر شركة كلنا نعرفها، بانداي، واللي هي حاليا نامكو بانداي. غريبة صح؟ لكن اللعبة من تطوير شركة توهو. المهم مثل ما تشوفون المقدمة بصراحة مرعبة ومخيفة، هالإيد بروحها تعطيك انطباع انك بتلعب شيء يثير رعب. المهم مهمتك الرئيسية باللعبة انك تخلي دكتور جيكل يروح لحفلة زفافه. شيء بسيط صح؟ مثل ما تشوفون قاعد امشي في المدينة وبين ناس، وفجأة الناس قاعدين يهاجموني، اللي يضربني بالمقلاع، واللي يحط قنابل، واللي راكض بسرعة ويدعمني، والحيوانات حتى تهاجمني. شو مسوي انا؟ اريد اروح حفلة زفاف بس، وما بي منكم شيء ثاني. ايش فيكم؟ ما اقدر ادافع عن عمري الا بعصا اللي ما تسوي اي شيء. ها؟ شو صار؟ تحولت لهايد؟ مثل ما تشوفون اذا تعورت وايد وانتوا تلعبون بجيكل بيتحول بعدين لإدوارد هايد. لاحظوا ان الجيم بلاي بيتغير 180 درجة وصار اكثر متعة من الفاشل جيكل. المهم انا مت بسبة الفاشل جيكل لانه ما مشي مرحلته وايد. المهم انا برجع لستارك شادو. اوكي، خلينا نبدا من اول ونشوف. مثل ما تشوفون اللعبة هي لعبة منصات من جانب متحرك، مع ان ما في منصات اصلا. انت تلعب بدكتور هنري جيكل، ولازم تتجاوز الناس اللي ناويين يشتروني قد ما تقدر، وحتى الحيوانات والحشات يهاجمونك. بمعنى صح الطبيعة بكبرها هي العدو. انت تقدر تنط، ونطة بتفيدك وايد هني، واشوفها احسن سلاح حتى باللعبة، رغم انها مو بسلاح اصلا. العصا لحد الان ما عرفت شو فايدتها. انت لازم تستمر في التقدم بقدر المستطاع وتتفادى الاعداء. الجرافيكس باللعبة عادي جدا، والموسيقى حتى مش ذاك الزود، والجيم بلاي جدا ممل، لان ما في شيء تسويه غير انك تمشي وتنط. هالنوع من الالعاب تذكرني بالعاب منصات اللي على تاري، بس تمشي وتنط. المشكلة هني ان اللعبة صعبة. اسفل واقذر عدو في اللعبة هم العناكب، ويوم اقول انه اسفل فعليا هو سافل. انا احاول اعبر هالمكان، لكن سرعة العنكبوت مزاجية، وكل مرة تتغير، وما ادري متى لازم اتجدم بالضبط. واللي يقهر اكثر الناس السفلة اللي يدعمونك يوم يركضون ويحطون لك فخاخ وقت ما تكون مركز على العنكبوت، والمالتي تاسكينج عندي زفت. لا مو مرة ثانية. شوفوا الموقف، احاول اتجاوز العنكبوت بس الناس الحمير يدعموني. حسبي الله ونعم الوكيل على اللي صمم اللعبة. احنا معقول مصممين يصمموا اللعبة ما اختبروها، ما سووا تيست؟ ما في شخص عاقل فيهم اختبرها وقال ان الجيم بلاي مضروب ويبغى تعديل اكثر؟ شو المسخرة هذه؟ تبون صراحة هالنوع من الروايات ما تصلح انهم يسوي عليها لعبة. الحين خلينا نتكلم عن البيئات والمراحل. اللعبة فيها 6 مراحل فقط، والمشكلة ان اغلبهم مكررين وما متعبين نفسهم في التنويع. المرحلة السادسة او الاخيرة هي الوحيدة المختلفة عن الباقيين. الحين بنتكلم عن الاعداء.
دام الطبيعة هي العدو فخلنا نبدأ بالبشر. في حرمة لابسة فستان، هي ما تسوي شيء بالعادة، بس إذا ضربتها بالعصا أنت بتتعور، ومشكلة ما يبين انها تهاجمك، شنك انت تضربها بس انت اللي تستقبل الألم بدالها. هي مرة تركض وتدعمك. في عندك الرجال مينون اللي حط القنابل صوبك، بين يحط قنابل في مكان عام في وايد ناس. المشكلة انك حتى لو كنت بعيد بشكل معقول عن القنبلة بعد بتتعور. ما ادري اذا الهيت بوكس مضروب في اللعبة او ان هذا القنابل ممغنطة، واللي يقهر انها ما تعور حد ثاني غيرك. تقدر تتفادى القنابل اذا نطيت على اخر لحظة او اذا استخدمت الابواب الموجودة ببعض المراحل، لكنك بتدخل مؤقتا وبتطلع بشكل اجباري. اللي ضحك ان في بعضهم يطلعون بالهامش ويهدون عليك القنابل وما يصير فيك شيء. ما ادري اذا هذا خطأ برمجي او انها حركة متعمدة عشان يشتتون ذهنك. يا طيب القنابل حاطة فوق، ولا اقول لك خليها تحت، خليها تحت. لو تم تحت طول اللعبة تسوي خير. على كل حال، من الاعداء في عندك الولد اللي يضربك بالمقلاع، وهذا من اخبث الاعداء البشريين لانه يضربك على حسب مزاجه. بس سويت بحث عن هالولد من باب الفضول وطلع اسمه بيلي بونز. بيلي بونز، بيلي بونز، يا اخي هالاسم وايد مألوف، مو سمعته؟ ايه، مو بهالقرصان اللي طلع في بداية مسلسل جزيرة الكنز؟ الرجل ذو الساق الخشبية هو الشخص الوحيد الذي أخشاه. أرسل بلاك دوغ ورفيقه دارك حتى يقضي عليه. الرجل ذو الساق الخشبية مسيطر سيطرة تامة عليهما. مسكين يا بيلي بونز، مستقبلك بيكون أسود وبتصير قرصان في النهاية وبتموت بسبب مرض الغشيان. بما ان مستقبل هالولد بيكون اسود ما بضربه بالعصا على اساس اني اروم اجتل حد بالعصا اصلا. غير هالعدو في عندك الرجال اللي يحفر والرمل اللي يصوبك. لحظة، من هذا؟ نوستالجيا كريتك؟ في بعد الحرمة اللي تزعج الناس بصوت غنائها السيء. المهم هذا بالنسبة للأعداء البشريين. بالنسبة للحيوانات في عندنا الكلب اللي بس يراكض، بس لسبب ما يوم يوصل عندك يرجع شوي ورا ويرد يتقدم. تفاديه سهل إذا حفظت حركته. وعندنا القطوة اللي يوم تعصب تركض بشكل غريب، ما أدري إذا هي مستلبسة أو حد قاعد يكهربها. في عندنا بعد الغراب اللي نزع عليك اللي لاعب كبده، فأقول له أنا جدا جدا آسف. المشكلة إنهم حاطينها في لعبة رسمية. ليش يحطون فضاءات في عالم الألعاب؟ راعوا مشاعر الناس شوية. شو هذا؟ انتوا بس شوفوا الكمين اللي ينزلها، شكله عنده سالة أو ماكل منسف البارحة. المهم غير هذيل في عندنا البعوضة، ما أدري النحلة، يا ريت بس لو أقدر أشتلها. ها؟ الشيء الوحيد اللي تروم تشتله باللعبة هو النحلة. إذا كان هو العدو الوحيد اللي تقدر تشتله، ليش ما أعطينا عصا عيال؟ عطوا المضرب مال الذباب. لازم توقيتك يكون ممتاز على فكرة، وما تقدر تضربها بسهولة. عموما غير النحلة في عندنا العنكبوت نفس ما ذكرنا، وهي تتحرك على حسب المزاج، ومن أكثر الأعداء المزعجين باللعبة. بس لحظة، إذا أروم أشتري النحلة ليش ما ينطبق هالشيء على العنكبوت؟ خل نجرب. مثل ما توقعت ما يصير، للي محطي في بالي إن أقدر على الأقل أشتري الحشرات عشان يخلون اللعبة واقعية أكثر. أنت ما تقدر تشتري البشر والحيوانات بضربة واحدة باستخدام العصا بالعادة. شيء غريب الصراحة، النحلة تروم تشتلها بس العناكب لا، يقول لك العناكب عندها واسطة. هاللعبة بصراحة تستمر في ذهالي بشكل سلبي أكثر وأكثر. من الأعداء اللي تواجههم بعد من الحيوانات هو دوكي كونغ. أدري البعض منكم بيقول شو السالفة وشو قاعد يخربط هذا. إذا وصلتوا المرحلة الأخيرة بتشوفون مجموعة كبيرة من البراميل جاية تصبكم، وتفاديهم جدا صعب. تعرفون من اللي يفلعني بهالبراميل؟ بدون شك دوكي كونغ من جزء الأركيد. آخر أنواع الأعداء هو البط الميت اللي يطيح على راسك. شو قصة هالبط؟ شفتوا هالصياد؟ هذا اللي يطلق على البط.
شكله خسر في لعبة دك هانت وياي حطها في البط بالواقع. حتى انت جيت بهاللعبة؟ ما بغينا نخلص من الدكتور جيكل التافه، حال نستاجك شادو. بما ان غطينا كل شيء فيه، فخل اتكلم عن هايد بشكل مفصل. يوم تلعبون بهايد الجيم بلاي يتغير 180 درجة مثل ما قلت، وتصير اللعبة اكشن من جانب المتحرك التلقائي. وتبون الصراحة، هالجيم بلاي وايد احلى من جيم بلاي جيكل. المايرم يقتل اي شيء باستثناء النحلة. ومع ذلك تمنيت لو انا هايد كنت مكان جيكل عشان اطيح ظرف الناس بدل ما اضارب الوحوش العبيطة. على كل حال، هدفك بهايد انك تقتل الاعداء قد ما تقدر عشان ترجع لجيكل، والبار تحت البار الطاقة يوضح هذا الشيء. بالنسبة للتحكم فهو بسيط، ايه للقفز وبي عشان تضرب بوكس. تقدر بعد تطلق طلقات اسمها سايكو ويف، وانصح تعتمد عليها بشكل رئيسي. وعشان تطلقها لازم تضغط بي زائد فوق، مو بشي مبهم ومو بشي واضح نفس الوقت. هي بتساعد بالشكل الكبير، بس المشكلة انت تقدر تطلقها طلقة واحدة بس، وما تقدر تطلق غيرها لين ما تختفي الاولى. والمفروض يخلونك تقدر تطلق طلقات ورا بعض، بس على الاقل اتجاهات الطلقة نافعة، وتقدر تضرب كل عدو يطلع لك بالشاشة تقريبا اذا صوبت صح. يوم تشتري الاعداء بيطلع منهم قطع نقدية، وفايدة هالقطع انك تسكت الحمى تغني يوم تلعب بجيكل. شفت كيف؟ جيكل بس يعتمد علي. بالنسبة للاعداء فعندك الادمغة اللي عندهم ريول، وهذيل اسهلهم. عندك بعد الاشواك المتفجرة، وهذيل صعب تتفاداهم. وفي بعد الساحرة اللي تفاجئك. انا بتوحش في هالاشياء، ما تخوفني طبعا. المهم، في الاقزام اللي عندهم مناجل والزومبيز المكرشين، بالاضافة الى اطفال الزومبيز. بصراحة المطورين عليهم افكار عشوائية وجهنمية. المهم، غير هذين الاعداء في عندك الدودة العملاقة اللي تحاول تخوفني غصب، وفي وجوه طايرة اللي تبطل حلجها ولازم تطلق عليها بسرعة قبل ما يهاجمونك. وعندك بعد الشياطين الصغيرة اللي شكلها غبي، وفي بعد الوحوش النارية، واخيرا الوجه الشيطاني الاخضر اللي يختفي ويطلع. الاعداء بتصاميم عادية وغريبة. عموما اهم شيء انك يوم تلعب بهايد لازم تشتري الاعداء قد ما تقدر وبسرعة. اللعبة للعلم فيها نهايتين، النهاية السعيدة والنهاية التعيسة. انا ما بعور راسي واحاول اطلع نهايتين، فخلينا نمشي على النهاية السعيدة. لما توصل المرحلة الاخيرة بجيكل وتتحول بعدين لهايد، انت تقدر تمشي بهايد عادي، ولا تحاتي بخصوص البرق اللي بيضربك لانه مش موجود بالمرحلة الاخيرة. اذا وصلت المرحلة الاخيرة بهايد بتواجه رئيس السري واللي هو الوجه الشيطاني الاحمر. يوم تغلبه بترجع للجيكل. هذا كله بخصوص هايد، وخليني استاجك شادو يكمل عني. اوكي، خلصنا من ادوارد هايد. بعد ما تهزم رئيس السري ما بيطلع لك اي عدو بالشاشة، وتقدر تتقدم وانت مرتاح. فجأة المدينة صارت خالية من سكان وما حد بيهاجمك. صح انك بتمشي لمسافة طويلة، بس على الاقل الاعداء ما بيرفعون ضغطك. المهم ان توصل المعبد، وبعدها تكتمل مراسم الزواج وتخلص اللعبة. في الختام، هذه لعبة دكتور جيكل اند مستر هايد. مثل ما شفتوا اللعبة جدا سيئة، وهي من أسوأ الألعاب على NES، بس على الأقل هي أرحم من ET. للعلم في نسخة يابانية منها، خلينا نلقي نظرة عليها على السريع. اول شيء شاشة المقدمة مختلفة، وعجبني الخط الياباني.
ثانيا مراحل النسخة اليابانية مختلفة عن الأمريكية وبتوزيع مختلف، لاحظوا الفرق بهالصورة. ثالثا في نوع جديد من الأعداء وهم الجيران المشاغبين اللي كل واحد فيهم يفلع الثاني بأغراضه وأنا اللي أكلها في النهاية. غير هذا في شيء يساعدك في اللعبة بشكل كبير. دكتور جيكل هني يقدر يؤدي دوره كطبيب. إذا شفت زبون أو مريض يأشي من فوق ادخل البيت وبتعالج المريض وبتحصل بالمقابل فلوس. شيء نبيل إنه يعطي أولوية حق الناس قبل ما يروح حفلة زفافه، بس المشكلة إن الناس كلهم يهاجمونه. المهم ما أنصحك إنك تلتفت أي زبون يأشلك من فوق، في بعضهم يصموا لك الكمين ويسرقون فلوسك ويطردونك من البيت. غير هذا يوم تلعب هايد في نوع جديد من الأعداء بيطلع لك وهو حرية البحر. البعض بيستغرب ليش حريات البحر؟ خل أقولكم أصلا حريات البحر في الأساطير وفي الحكاية الأصلية هم حقيقة مخلوقات مفترسة. هم يسحرون البحارة بصوت غنائهم الساحر عشان يطيحون في فريستهم. اللي شاف فيلم بايرت اوف ذا كاريبيان بيفهم قصدي. المهم الفرق الأخير إنك يوم توصل النهاية العروس بتكون واقفة قدام باب المعبد وتخلص اللعبة. أوكي النسخة اليابانية أحسن من الأمريكية، لكن الجيم بلاي في كل الأحوال يظل ممل مهما كانت النسخة اللي بتلعبها. خلصنا من هاللعبة المريضة. صرت حر مرة ثانية، أقدر أسوي شي أبيه. شيء ياباني؟ لا! الحين بطلع بقتل الضحايا.